ميم كاينين لي سبيكتاكل اللي خدمه وخدمه راه جوست لا ماجي. حمله لا كوميدي، حمله لا كوميدي داير. دونك حمله راه شي مشطاح. فوالا حمله وكان شي مشطح مثلا تو ديجا فرحان سي مون فرحان. بونور كاينين. لا ماجوريتي لي سبيكتاكل كي خدمه كلون ماجيسيان وخدمه راه كان ماجيسيان واحد باسكو اقشيشه مشطوح ما تخدمض لي تور الا قصد تهضر كاين اللي يفهم باسكو ما تخدمض لي تور لا ماجوريتي لي ماجيسيان ساعه نكون ديال الجزائر مي خدم لي سبيكتاكل خدمتين السوسمي باركوط كاينين الصياغه دوا الحاجه تجديد تخدم لا ماجي كوميدي لكن قشيشه ذي تعلم وذي فهم طاس. وكن داغن تسوفاض يني ساعه الحداقه لك الشطاره يقول غيس. سي سا ابري ثورا قشيشه مشطوح ما يولي ان كلون و ميم طون ماجيسيان جور ذيك سي تصلصه ذيك سي تابع سين لي دون دوكلن هذه تصلصه ميم طون باسكو قشيش ما تخدم الحاجه تصلصه تسير ديريكت تقارويس باركونت ما الا خدمت جور سيدي سكري كانوا هذه تولي كانوا يفهمها يفهم باركونت ما ستي خمس سطلصايت وذي يفهم طاس يمشوا ديور كل وحريشاكيا كلون ماجيسيان مونتاليست مشوا دانوك يعني مره كان ملان ما ثيقيا وين يسنن حريشاكي ما يلي ماجيسيان الا قد يسين دغنا مكايلي كلون كذوار شي مشطاح مكاي كادي تمسلي سن لا مانيير مكي تمسلي سن دغني الا قد يحرش Justement, parce que nous connaissons le domaine de la magie, il faut être, il a un acteur, parce qu'un magicien c'est un acteur. Parce que mais les tours, il faut il s'en يهضر. ماشي يدير un spectacle pour enfants. انت اللي مو الا قنا استنيغي وقشيشه كاين هذيك داير سقارويس والتيسينارا. C'est pour ça donc un magicien زعما دينيني قارناس c'est un homme parfait. L'homme parfait, soit via l'habillement, soit mi هضرك et tout. Après donc il a قادر نبدوك النور كلي soit la magie soit le clown parce que un spectacle de magie بلا ثالثه c'est pas un spectacle pour moi. صح. شو الصفات اكس على الماجيسيان مونتاليست؟ شو الصفات الناس هكاكيك لا بيرسوناليتي الناس انت؟ La personnalité c'est fois il est un homme constant et toujours un costume et tout il a قادر bien habillé. ماشي ديس سيل شهور تنعزل عادي خمس سبيكتاكل دو ماجي. شو كتروسو تقار الجزيره شو كتروسو يعني لي فيتمون كتروسو كيلان الكوستيم الناس كي لي فيتمون سوا فيلين ميلس ستون سان تاع ان فون نوار هذه يرسم الحاجه شوميز بلون اي تو باركوت مي لا قاعد يبدل لو فون بارابور باش ديفان او ميم طون مي لا يسعى زعما لو فون نوار الا قصد تخدم هذه يرسل الحاجه بلون سي توجور لانفيرس الفون تخدمض توجور تبدل بارابور لو فون يثقيل وهذا كي السر سيماني ساكا فوالا باسكو لان دي تور ما الا ثفان تكتشيني وكذا كيف لا كولور كل الفون لو تورني تبان لها مره اي لا بيرسوناليتي كيا الى قد لي اوداسيو نغ دينيغ يتستحي نغ امشي لا طبعيس انت سيمانيس وين الى الماجيسيان جوستومون الى قرد يستحي parce que devant des milliers de personnes, des centaines de personnes dans une salle. Mais là, tu ne vas pas réussir à faire le tour. Il a cassé l'audace. Voilà. Les premiers temps, j'étais timide. أما كنت سوالي ثورة غتحكوا شي طاحة في تصاوراكي. تصاوراكي في الفيلاج الثوذر في ثواسيف. Il y a 2 semaines de ça. زعما الدنيا ذاكي vraiment Arachni sont adorables, Farhan. C'était le premier spectacle depuis longtemps. Genre, c'est 3 ans et demi, ils n'ont pas reçu de spectacle. Après, le jour où ils sont Farhan et tout, genre, moi ça m'a fait vraiment plaisir. D'ailleurs, la fin, au sein de Kargoré, genre, ils sont ملمد غلط. يمكن يعجبسن الحال قرني دول المد غلط داير جو ريميرسي لا ديريكسيون دو كولتور بور سيت سورتي ميرسي بور سيت سورتي تالمون فرحنا راشني مشطح مشي كتوالي ما قشيشنا مشطحي فرحيتو moi ça m'a fait vraiment plaisir parce que le fait تذكر داكشي سور سان il va donner l'exemple pour ارشني كي اون ديري تذكر ذي ونقشيش اون ديري تذكر دوك لاصال ني غورش صح ليكزامبل مزيان او ميم طون ديغن دنيني رشنا حوايج هناك دي سبيكتاكل ماكي
كيا حوايج لي ماجيسيان لي كلون ديغان على دغان ذي ثالثه كي ثنكاروث الكوفيد و 19 دقس ماشي دروسي كمن نقخام ديني غنشتا ما تهقم ان شاء الله يصنفار النظام صعيد ان شاء الله تشارك ان شاء الله ليفينمون النظام مول شغل فقط حكوضه في صنفارني صنفار pour l'instant vu que là j'attends les spectacles et tout donc le prochain spectacle c'est pour le mois de décembre la fin d'année. Après en 2022 inchallah je vais faire la sortie d'une série de magie. La série de magie en même temps je vais essayer de faire un spectacle de la direction de culture théâtre Katb Yassine de Tizi Ouzou. Tizi Ouzou. Quand même بلا Tizi Ouzou t'encourager كان المزيان مكتشيني غاديني. Ouais, parce que ça me fait vraiment plaisir. Mais genre, ils m'ont donné la force pour أكمل عرضينا. Parce que روح عرضينا وفير بلي c'est vraiment adorable. تولي ذاكني دي جون سعن دي طالون تاوينتن صافي بليزير. Par contre, لان ويا ميم سي سعن دي دون اي تو مي تستحينا تفانن وتروحوا نارا تفانن تستحين. صحين وإلا قال فهمت النيض باللي لاقي هذه لي اوداسيو وكان هذه فد سور سان هكا وديني غادي غنشتاقي يرنو غير الحذاقه ما كندمنا اللي ظن غادي غن ايماجيناسيون بور شي مشطح ثرنو الصدقه ديني ليماجيناسيون ثاني باسكو تنتوي ظن الموند ديماجيناسيون اش الفوض حكوا يدا في ليماجيناسيون مثل السور سان سفقنا اين تسعيد حكوا لنا هذا شو سوالي ضكا يرولني ليماجيناسيون يصعيد مي سور سان جي اون لوا ذوك قاري ريان ني امبوسيبل جو اين كوز ما غاد خدمه جو لو فوري سور سان جو مو سون ليبر ماشي اما واحد فغار فارا باسكو جو في دو لا ستريت ماجيك خدمه دي تور ماجي دي فارا اي تو حب سعد الغاشي خدمه سين دي تور ماجي مي بار كونت ما تخمص سور سان سي حاجه نظام باسكو تولي ان موند اونتي كي تولي فرحني كيما كي تخدم مي خدموا السبيكتاكل ني سي بارابور ما خدموا دي فارا باسكو ما خدم دي فارا لان دي جوز اللي تعجب على الحال تو برك ما تخمض ان سبيكتاكل كومبلي حاشا ما يعجب الحاله ديال سنه ذي قيم ديالنا انا وذاك يبغانا في الزران الا وكا يبغانا في زان ديال سنه ذي قيم ديالنا ماشي نفرا باسكو تحضر فراس ديني ضيك تخما يديني على لان باسكو تسوقا تيتقنن الحاجه نظام مي تا اورياليتي على ذا الخفا كفاسن ومن طون الانتيليجونس اللي غن احمد زيدان ثان صعيد 18 18 سنه كان عمرك الله يبارك ديال المزيان ثريقت سنكارض الله يبارك ودي غادي مع تواشلتيك تبدد غورك وكان فلاك وكان اكثف كفوذ اكيد عين اكني وثل حالي وكان تسيم غرض يعني ليماجيناسيون اللي كحري شاكيه Justement, dès le début, mes خدمة دي تورك خام la vérité, c'est qu'elle a l'importance. Parce que la majorité des touristes خدمة تفقسن. Parce que j'étais débutant, si تعليم خام et tout, يما تفقسن اللي تورينو. Après le fait ولا بلي ça avance genre même si تفق التورني genre je m'abandonne pas. سي او ماكسيموم نمشي فغي غنشتاقي سي او ماكسيموم نمشي تقنع زانسيست ماكسيموم نمشي تقنع باللي عايشه كخدمه كاكي سي دو لاغ ابري ثورة جور سي ال كي مونكوراج داير تسوض سلامة تنثي دي دنيا ذي الساقية تنمرتيس سقولو دينا غدا غنولد يماك شو يخدم ديغن ولتماك ديغن صوتي سحنين تحفظ في الاسم ديغن يعني تواشلت يحملن وكان يشتاقينو تواشلت لي زارتيست الله يبارك جماعة ستاند اب كي يكثر بوكا الله يبارك انا مزيه شحال العمر 9 يكثر بوكا ولتما تغني جور مي تخدم لي فات سكولير اي تو انت تطفن لو رول برينسيبال ديال لا شونسون تغني خدمه مزقون تخدم لو تياتر داير ثاني ذي الجروب عندك خدمه على التياتر ثاني نخدمني ذي التياتر واش اسم الرياض ان شاء الله احمد زيدان alors mon souhait c'est pourquoi pas être le meilleur magicien ذاكي ذي الجزائر après pour avancer وثاني تمني غنكمل هذه القرايه ماكسيموم الله نيجيب هذا الباك الصحاب اللي هنا كلشي مبروك عقلك اليونيفرسيتي ديال السداوي اليونيفرسيتي ديال السداوي نحسنا مولد معمري على سيونس ايكونوميك الله يبارك ولا يكني تبغي ذاك تحريش ذاك حريشه كيقول يتقرا وي سي مون سوي داير لو بروميي تور دو ماجيك جي في خدمه à l'âge de 7 ans ديال البريمير إمارن جور كاع لامبورطونس تاع الماد ان تور خدماتي ديم دوكا اللي واش ملي هذا مزيان ابري شافي لونطون تشوف مي ثوره وغالا غورس باسكو سد الحاجه حملها سي مزيان بغا كمل هذيك تكمل الديكس وديني
ولا ما نبغى الحاجه تنوض هكا جوستومون ولا كحريشه كيا ما هذا لي ماجيسيان ايتو طقثنا راه طاس دي ثمورتنا هكا نحمل مع النحار ثمور هذه نظر هذا النزار نشتا كيا لا معنى دي ثمورتنا ولاش نشتا ايوا شو زيدان دي ثمورتنا اي لو بروبليم سي كو نسعى على لو ماتيريال باسكو ان ماجيسيان يتحوج دي ماتيريال باغ اكزومبل لما كاع هاكي ثوره ماشي ذاك ثني دوا بغات شكعني ثني تسي فرنسا تو ميم سي دافض دي يمكن تفهم دافض لو ماتيريال مي غلاي باغ اكزومبل ان جو دو كارت لو جو دو كارت واش يخدموا ماجيسيان في فرنسا تفط ان اورو اي تو باغ كونتر ذاك غورنا يتوض حامه 3000 دينار بور ان سول باكي دو كارت دونك اذا نشتاقي تجن لي ماجيسيان وتوقف هنا سواطاس باسكو ميم سي يونادي بغا يخدم ذي الدومين توجور ادي في دي زوبستاكل سواء اكذ الغاشي سواء اكذ الماتيريال اللي يتفارى واش تتمنى ان شاء الله حريشه كي بدات قويدك ديال ضوال ايوا كنا تفكن لا شونس تفكن لوكازيون ايوا ذاك الا كان كتشينيا مثلا كوكران قمنا تسبقنا ما نسنا كنت مقارت حرشوض وداسيوث بغيضه تسبقنا لان ذاك النظام قالنا ساعه الموهبه يا كي معنا انفس كان كتغرا وكما شا سنتيني في غرينك ان ميساج بور تو لي ماجيسيان ديبيوتون بغينا نخمم ديال الدومين كاع ودينا افونس باسكو ما الا خدم ما نكونوا لو بريمي با ولاش فون ندخل من البريمي با سي افو دو كومونسي لكن ابري تعوض ما ينفغم ان شاء الله باسكو سي فري ما الا تبدي ضيماني تخمض سكواس عامين سي فري وتعوض راه تعوض دي ديفيكولتي عطاس مي ابري ما كولين تخدم ضيتو ابري ديني هناك دي ساولنا ديني دي تخمض يذنا اي تسون ان بو بارتو سي لي 58 ولايه وغتحكوا ضعف واش تسرفاي ضاك كيان تساوي لكينك باش تويهنا يعني العصا السحريه انا علاش ثقي اون رياليتي قناص العصا السحريه باسكو لا ماجوريتي دي ماجيسيس خدمت قناص العصا السحريه كنكر داك كيا سيزيك قالنا العصا السحريه تولي لي ميكي كيا مي اون رياليتي ثقي سي جوست ان اكسيسوار دو ماجيسيان باسكو سي با فري لو كان تاكي اذ لو سكري تيلي الغاشيو كدارنا مثاقا خدمن مي انت اون رياليتي ثقي سي الدون يمكن تفهمها الدون اون ايماج pour Wagas Tina c'est un magicien, c'est une baguette magique donc c'est un magicien. Mais en réalité c'est partie du costume الرسوم ما هذاك يديك يدوك لك اني ياكل الكوستيم. Justement d'ailleurs les baguettes magiques elle est en noir et blanc. J'aime le costume de magicien. اوكي ان شاء الله فودي كارزن احمد زيدان مسعودي ان شاء الله كحريشه كي قويت قراض وديال القرايينك ان شاء الله اتلم ضاكني وث الحال ان شاء الله تنمرتك تنمرت الى ماما قلن داكيا يماك عزيزن نسلم ان شاء الله تحرز ربي اثمثني كذي غاني لان يدنا غادي صفحي تاكيا افود ايكرزن ايكتشيا وذاك دي غادي لان ديال المزيان ديال ثمورتنا بغينا تسبقنا ايمان سن سيمان سن تميرت تنميرت ناس مسعوديه وذي غاد الحبابنا هذا وني تنميرت نون وذاك اغدي ظفران حلما تاكران وهي الانتفاويين سلام ان شاء الله ارثم ليليث نظام ما يبغى ربي وهذا سنين اين داكلني ويخدم يدي يا اليون اسي سميس تنميرت نون سقول تنميرت ابتسام تنميرت عماد تنميرت جزيره تنميرت اليون يخدم الزفير لي كاميرا يدي اليون اسي سميس ارثم ليليث النظام ما يبغى وحنين نجاكم ديال هنا ذا الخير ما يبغى ربي